أثار قرار فيفا بالموافقة على تمديد بطولة المغرب إلى شهر يونيو حالة من الانزعاج داخل بعض وسائل الإعلام الجزائرية، حيث اعتبرته خطوة تمنح أفضلية تنظيمية للمغرب وتزيد من حضوره في المشهد الكروي. وبين من يرى القرار إجراء تقنيا عاديا ومن يفسره في إطار المنافسة الإقليمية. في هذا الفيديو انفجار الأعلام الجزائرية غاضبا لخطوة الفيفا التفضيلية للبطولة المغربية. Le Maroc هذا المغرب اللي في 15 journée. في 15 journée، خافوا ربي، راه في الجولة 15 داروا autorisation باش يكملوا في juin ولا في juillet. كيفاش انت هادو اللي بحسب زومبلا اللي قلت تكلمت زومبلا، هادو اللي رايحين زومبلا تاع l'Afrique راهم في 15 journée. حنا حنكملوا le championnat تاعنا فيه les lacunes، y a aucun souci. علاش اليوم الاستثناء هذا؟ لانه كاين la Coupe du monde، la FIFA حرص علينا نكملوا بكري. ثلاثه، la FIFA في نهاية الامر سيدري بعثت لك تعليمات كملوا قبل la prochaine date FIFA. بصح هي واش le souci تاع la FIFA؟ Les joueurs internationaux تاعك اطلقهم. هي على بالها بلي كان ما تكملش ال championnat بعد les joueurs يعني الدوليين يروحوا يدخلوا لك ال championnat، يقول لك خلصها في هذه la date على اساس انه اسمع les joueurs internationaux يروحوا للمنتخبات تاعهم. اليوم احنا ما راحش نكملوا، بصح le 25 l'Algérie تدخل stage، حنا ندخلوا stage، عديد من المنتخبات الافريقية يدخلوا. ما عندناش حنا في l'équipe nationale. لا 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 لا. حنا on est pas concerné par la Coupe du monde، championnat national même حتى لاعب l'équipe nationale. ماشي. L'équipe nationale تلعب وال championnat تاعنا يلعب، ما عندناش هذا المشكل. يا شيخ. لا لا، باش على الطرح تاع l'équipe nationale برك la Coupe du monde. يا شيخ، انا طرحت لك، انا جبتها، هضرت لك على اساس المنتخب سيدخل في stage مثل المنتخبات الاخرى. هضرت على المنتخبات الاخرى، مش هضرت على l'équipe nationale. يا شيخ، انا نقول لك la date FIFA تبدا، حنا ندخلوا stage le 25، ça veut dire منتخبات افريقية حيدخلوا stage le 25. انا ما هضرتش على l'Algérie. على بالي ما عندناش، شيخ، هذا مهبول هذا. انا مانيش مهبول، على بالي ما عندناش des joueurs. انا نقول لك مادام ندخلوا حنا 25 راح يطلقوا لنا des joueurs تاعنا les autres clubs في السعوديه، في اوروبا. حنا on est obligé نطلقوا les joueurs internationaux للمنتخبات الافريقيه، وبالتالي la FIFA تقول لك الله يسهل عليك le 25. ممكن انا قلت لك بعثوا تعليمه، c'est vrai، قال telle date 25 ولا 30 mai c'est fini، ولكن la FIFA تقول اطلق les joueurs، كمل ال championnat تاع ب les U20، كملها ب les joueurs ماشي internationaux، دبر راسك ايش دير، نطلق les joueurs. صافي les clubs algériens راح يطلقوا les joueurs à partir du 25، يروحوا لهم les joueurs internationaux، هذو هما اللي عندهم الدوليين. بقية واش داروا la fédération؟ واش داروا باش هاد les journées اللي قعدوا les matchs retard يريغليو par rapport à l'USMA؟ Bien sûr en finale هضروا مع l'USMA، قالوا لهم c'est vrai vous êtes prioritaires، bien sûr حكى في la finale كنا كنعاونوكم نعطيكم سيدي موسى كيما حبيتوا. قالوا واش تقدروا تلعبوا لنا les matchs باش نلعبوا عليكم؟ داروا لهم 28، est-ce que يلعبوا le 2؟ بصح بين le 9 و le 16 ماشي يلعبوا، بين le 9 و le 16 ماشي يلعبوا. بقية تاع la Coupe d'Algérie bien sûr تكاليفيو يلعبوها، كيتكلموا معاهم كانوا مازال ما تكاليفيو la finale Coupe d'Algérie. واحد دار un programme، عطاهم حلين، تلعبوا chaque 3 jours، chaque 3 jours، وكان des matchs تلعبوهم ب les U20 ولا تلعبوا je sais pas، les matchs ما عندهمش معنى، سمحوا لي، ماشي ما عندهمش معنى، sans enjeu، sans enjeu. بعد trois équipes طاحوا pratiquement، طاحوا pratiquement، les trois équipes طاحوا. البوديوم الفوق c'est dessiné، c'est bon. Ça fait beaucoup de matchs لعبوا ما عندهمش تاثير على البطوله، لا في الصعود لا في النزول لا على الدرجة الاولى. اسمح لي، اسمح لي، هذا الطرح، اسمح لي نخدم لك الطرح. قال لهم chaque 3 jours او نديروا لكم programmation وناخذوا بعين ما تلعبوا chaque 3 jours، يقعد لكم deux matchs، تخلص le championnat يقعد لكم deux matchs des sans enjeu. هذو من المقترحين اللي عطاو لهم. Mais في نهاية الامر راح نكملوا في mai par rapport للمغرب، ما سيتهمش comme mauvais exemple، راهم في 15 journée. ما نقدرش نتكلموا على المغرب parce que انا je les cite pas هذوك. Parce que قلت الدول كملوا. انا مانيش حاسبهم هذوك، ما نتكلمش عليهم parce que نقدر نعطيك الاعذار نتاعهم، ولكن ما نعطيش كثير من الاسباب. ولكن تبقى راك تكلمت à quel prix، علاه نحن نولي négocier. عندي calendrier، راني معاك. كاين مجهودات ندارت، والله غير راني معاك. كاين امور ندارت طيبه، والله غير راني معاك. ولكن يا اخي ما لازمش نصيب الاعذار في امور بسيطة اللي نقدر نحل مشاكلها. طيب، سؤال، جاوبني بصراحه. Un club 11 ماتش، اسمع، انا نتكلم كتقني، 11 matchs en un mois يا اخي c'est un massacre للاعبين. بصح اسمح لي برك استاذ فهد، اسمح لي. 11 matchs l'USMA وشباب بلوزداد 9 ماتش في شهر، alors que كان قاعد des على ما لعبش l'USMA في وقت من الاوقات، l'USMA قاعد شهر ما لعبش. بصح ايضا باش خلاص باش ما 11 ماتش في وقت، 11 matchs pour l'USMA، انا عطيتك le contexte، كاين النزول pratiquement بان. ما كانش. انا match c'est match، انا entraîneur، match de football، ما تقوليش نزل، صافي درك دخلنا في la combine. لا لا. نقولوا انت راك نازل نلعبوا برك. Non، c'est la combine. نتكلموا professionnel. شيخ، professionnel، parce que انت peut-être تسمع لي شيخ، ماكش تيكوتي فيه، ما تسمعنيش، انت راك تهضر. انا قلت لك مانيش نسمع. انا نقول لك Donc انا نتمعن في كلامك. معليش، كي نقول لك انا l'enjeu، ما نقولش بيع والشراء، je dis. لا لا لا، ما خليني نكمل الفكرة برك، واش حبيت. L'enjeu ما كاش، تلعب مع اندية البيض ولا مصغر طاحوا، صافي ما كاش تاثير، ما كاش l'intégrité ولا نزاهة البطوله، ماهيش في خطر لانه des clubs طاحوا. مادام اليوم انت عندك 11 ماتش وكاين des matchs ما ياثروش على البطولة وما فيهاش risque على نزاهة البطوله. لعب les jeunes ديالك، ما فيها حتى تاثير، ما فيها حتى تاثير. صح، كاين مباريات كما راك تهضر وكاين بعض المباريات عندهم تاثير على deuxième place، على troisième place، على la première place. تلعبهم l'USMA وتلعبهم CRB. Place finie. CRB تلعبهم. La première place finie. ماشي première place، deuxième place. CRB كي يلعبوا كاع les matchs تاعهم، CRB كي يلعبوا يديروا 62 points، 62 نقطه، ومولوديه كتلحق 62 نقطه، عندها 59 points، مولوديه 58، 58 تلحق 62، goal average خير من المولوديه، خير من CRB. والله غير نوقف. باش ما فيهاش تاثير على باش نوقف. شباب بلوزداد لازم يربح cinq matchs باش يدير la première place، باش يدير la deuxième place. راك معايا؟ يلعب contre un club راه يلعب sixième، ما تهمو troisième، ما تهمو deuxième، يعني déconcentration. سي سعيد، يا شيخ. Quelque part كاين در الصواب. يا سي سعيد، اسمح لي رفيق، هذا مشكل، اسمح لي، هذا مشكل برمجه، جات رابطه. خلاص دوك هذا الامر الواقع، في الامر الواقع خلاص. انا مش aucun club، اسمح لي استاذ برك، مش حتى فريق يشكي من البرنامج. نقرا في la presse مش معنا. شفت انا برك اللي يطلبوا le report كما قلت انت. لا تنسوا الاشتراك في القناة، دعمكم يحفزني كثيرا لأستمر.